Coucou tout le monde, j'espère que vous allez tous bien. Alors, هاد la vidéo راني دايرتها spécialement هذيك الجغله تاع Air Algérie. هذيك الفيديو كتلتني كتلتني، وما كانش غير هي، كاين عيطه هذوك كاع اللي يخدموا في Air Algérie و Aigle Azur وكاع تاليه فيهم ما تعرفش تكتب اسمها parce que بوها ولا خوها ولا مش عارف انايا دخلوها تخدم تما. ايوا عندهم طايطه عصبانه وملبسين لهم الجيبه ودايرين les bas couleur chair وفايتين يقصحوا غير هاك كي العواد لا طيطه على عصبان. Bref, انا البارح كنت في الفيسبوك وشفت باللي comme quoi que elle a été licenciée هذيك المراة، et j'espère bien qu'elle a été licenciée، que ما نلقاهاش في طريقي هذيك انا ولد الوهران هذيك وجه العود ياك. و هاد ال message ليها واللي كاع كيفها وكاع اللي يهضروا mal، que ce soit dans n'importe quel endroit public administratif surtout، parce que في بلادنا اللي راهم باغيين ياكلوه. هذاك السيد جا هضر معاها نيشان، قالت له انا اللي نديسيدي. قال لها من فضلك. قال لها من فضلك، قلت له نفس الطيارة خاوية وانا اللي نديسيدي، انت روحي بعدا ديسيدي على ذاك. مربي عليها mille fois. تحسب عندها جابيه وديك العطيط على العصبان اللي عندها وحكمه داك الطاكي واكي عندها اصلا لاطيط تاع طاكي واكي. شتي الوجه؟ صدق عليك اختي اللي راكي تشوفي فيها تاع Air Algérie هذاك الشعر. بين سقسيك، هذيك زعما تكون ام هذيك؟ اه. ام. هذاك طرابلو place Clichy صح. Bref، شوفي الانسة لا راكي تشوفي فيا ووصلتك هاد la vidéo تاعي، ماذا بيك روحي ديري شوية كيراتين ولا lissage brésilien. Normalement راه كاين في بلادنا، كاين كلشي. تكري غير على دراهمك ياك، تكري غير على دراهمك، ديري شوية lissage brésilien، سقمي روحك، ديري des crèmes lifting L'Oréal راهم يتباعوا على بالك نقول لك au premier choix. روحي ديري شوية سقمي روحك وتسقمي هذاك الوجه وتعلمي تهضري، parce que vraiment vraiment ما تعرفيش تهضري ياك. وانت اللي ديسيدي وانا تاني اللي نديسيدي، و normalement Air Algérie ديسيدات وفحتاتك ودارت لك ويعطيه ويعطيه. السلام عليكم. بصح ماشي نقولوا الله يهديها وصاي، الله يهدينا ويهديها. هذه bien sûr الله يهدينا ويهديها، بصح انا هذه كانت باقية في قلبي وكنت كان خاصني ندير عليها فيديو. لا عيب عليها، هي عيب عليها زعما femme. قالها من فضلك راه سبحان الله العظيم، وقال لها من فضلك والله لا قالها لها مسكين. Bref، حنا on cherche pas midi 14. J'espère نتوما اللي راكم تشوفوا فيا كاع راكم شفتوا هذيك la vidéo وما رانيش نهضر في الباطل. و celui qui va la défendre ولا يقول لي ماشي حق عليك ولا، خلوا les critiques تاعكم عندكم، parce que انايا vraiment ما نسمعش بيكم. بسلامه.